عملية عسكرية نوعية مشتركة في خليج عدن استهدفت سفينة لوبيفيا بعدد من الصواريخ البالستية والطائرات المسيرة، وكانت الإصابة دقيقة ومباشرة بفضل الله. وجاء استهداف السفينة لانتهاك الشركة المالكة لها قرار حظر الدخول إلى موانئ فلسطين المحتلة. إن استمرار العدوان الإسرائيلي في ارتكاب المجازر بحق إخواننا في قطاع غزة لن يدفع الشعب اليمني وقواته المسلحة وقيادته المؤمنة المجاهدة إلا للمزيد من عمليات الإسناد دعماً وانتصاراً للشعب الفلسطيني المظلوم. تجدد القوات المسلحة اليمنية دعوتها لكافة الشعوب العربية والإسلامية إلى تأدية واجبها الديني والإنساني والأخلاقي تجاه الشعب العربي الفلسطيني، والمشاركة الفاعلة في هذه المعركة المصيرية والحتمية. إن عمليات القوات المسلحة اليمنية وبعون الله تعالى لن تتوقف إلا بوقف العدوان ورفع الحصار عن الشعب الفلسطيني في قطاع غزة. والله حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. عاش اليمن حراً عزيزاً مستقلاً، والنصر لليمن ولكل أحرار الأمة. صنعاء 13 من محرم 1446 للهجرة.